متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو جديد، اناقة جديدة دخلناها لمحلاتنا. فيديو تاع اليوم حيكون في ال service، جبنا الجديد، دخول هذه البضاعة الجديدة، الله يبارك ما شاء الله. service قهوة حليب كما راكي تشوفي، جاي في اللون الذهبي. عندنا هذا الموديل وهذا الموديل، نوريك كيفاش داير، يعني ما شاء الله قهوة حليب. وعندك هذا الموديل، يعني دخلوا جدد، حاجات الله يبارك ما شاء الله متوفرة في محلاتنا. إضافة إلى ذلك دخلنا هذا قهوة وحده، ها عندك هكذا، وفي les motifs عندك هذا، عندك هذا، وعندك هذا. هذا دخلناه جديد، كاين هذا في الأسود وكاين هذا في الأزرق، يعني حاجة جديدة. بالإضافة إلى هذا الأناقة ثاني جديدة تاع قهوة فقط. شوف les couleurs الله يبارك، يعني ما شاء الله يجي الشكل من الذرع تاعو فراشة. هذا قهوة فقط، يعني حلة جديدة، فيه الأزرق والأصفر والأخضر. عندك هذا هكذا، وعندك هذا، وعندك هذا، وعندك هذا، وعندك هذا، وعندك هذا، وعندك هذا، وعندك هذا. هذو كامل غير قهوة، يعني حلة جديدة ما شاء الله متوفرة في محلاتنا. إضافة إلى ذلك وفرنا لك هذه الأناقة، ها كيفاش دايرة. شوف يا خالتي ربي يبارك ما شاء الله. هذه وش فيها؟ فيها هذا، يعني هذه بخارة، وفيها مرش، وفيها هذه كش ما تحطي فيه حاجة من الحاجات اللي تعرفوها نتوما خالتي مدام. وعندك سكرية، وعندك هذه اللي يهزو بها السكر، بالإضافة إلى هذه اللي تهز فيها، يعني ما شاء الله هذه جديدة. جبنا هذا ال service تاع التاي هاوليك، يعني بالبريق تاعو، يعني ما شاء الله حلة جديدة. زدنا وجبنا لك هذه الأناقة هاوليك، تبريق تاع التاي complet به الفناج تاعو، السكرية، البريق، يعني ما شاء الله حلة جديدة، يعني ما شاء الله. بالإضافة إلى porte-gâteau جبناه جديد ثاني، يعني ما شاء الله هاوليك، يصلح للكاطو، للمقروض، يصلح لل dessert، واش درتي فيه يصلح هاوليك خالتي مدام، يعني ربي يبارك ما شاء الله. هذا جبناه جديد، حلة جديدة متوفرة في محلاتنا. بالإضافة إلى les modèles اللي مازالوا عندنا كما راكم تشوفوا، يعني الله يبارك راهو عالم كبير تاع السيرفيسات. ها والله يبارك السلعة راهي كاينة، الأسعار تختلف من موديل إلى آخر. كاين ثاني هذا الموديل شفناه قبيل l'ovale، هذا جاي في المربع، هاي فيه بخارة، فيه سكرية، وفيه مرش، وفيه هذه الفكرة هذه مش عارف واش يحطوا فيها، وعندك هذه يهزو بها السكر، وهذا ال support complet كيما راه فيه l'ovale وفيه شكل المربع. كيما كاين كيسان تاع التاي شفناه في الفيديو السابق، يعني من موديل زدنا جبنا هذا موديل جديد هاوليك، يعني في ال doré. الاطباق هذه يتباعوا وحدها، on sait jamais عندها service تاع تاي حابة ديروا هاد الاطباق متوفرة. كيسان عندنا هذو حابة تكاسيهم بهاد الاطباق اللي عندنا كيف كيف، عندنا بزاف les modèles. هذه ثانية مازالت متوفرة، الاخت بطه ثانية راهي كاينه، السلعة الله يبارك ما شاء الله. بالاضافة الى الترموس اللي شفناها في الفيديو البارح بالتخفيضات 1750 هذيك متوفرة، هذيك les modèles. منا عندنا هاد la série هاي متوفرة. نزيدو نشوفو الاخت اللي حابة تشوفي الاطباق اللي عندنا بصفة عامة. هاهمليك كاين موديلات كيما هادو هكذا، عندك هكا هذوك deux pièces، هذو يتباعوا 3 pièces، هذه une pièce، هذه تتباع وحدها كبيرة وحدها، صينية كبيرة، هذه تتباع كيما وحدها، هذو يتباعوا 3 pièces، والاخرى تتباع وحدها هكذا وحدها، وهذو يتباعوا 3 pièces، هذو يتباعوا 3 pièces، هذو 3 pièces. الورده الكبيرة عاودنا وفرناها ب les couleurs، فيها الباج وفيها الابيض بسعر 580 متوفرة. الصغيرة ثاني متوفرة. بما يخص ثاني الديكور الله يبارك جميع الاشياء مازالت متوفرة بما يخص الديكور. امهات الغاليات العزيزات نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، انتظرونا بجديد اخر، دمتم في رعاية وحفظه، مع السلامة.